بسم الله توكلت على الله، فمن توكل على الله فهو حسبه. لا إله إلا الله، حبيبنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. هذه أمك الوالدة. الوالدة الله يكثر خيرك، الله يطولنا في عمرك ودي سعد سلام. شحال من عام ما كانتش كتنوض؟ 5 سنين دابا. 5 سنوات بلا كذوب بلا نفاق. لا بلا كذوب بلا نفاق سي عبد السلام. رجل طيب وتنعرفوا الانسان. جزاك الله بخير. الحمد لله. الله يكثر خيرك ودي. ميمه سميتك؟ السعديه. فرحتي؟ الحمد لله. انا دابا ان شاء الله باذن الله غادي نوضك باذن الله الى كمل الله. الى كمل الله ان شاء الله. بسم الله. هكا امين. تشد. شوف كتبان كيدير. بسم الله توكلت على الله، فمن توكل على الله فهو حسبه. لا إله إلا الله، حبيبنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. الشافي هو الله، العافي هو الله، الكمال هو الله، العاطي هو الله، يحيي ويميت هو الله، هو المسير هو المخير الله. آخر معجزات هو الرسول عليه الصلاة والسلام، من غيره ما كاينش. بقات الموهبات والكرامات، من غيره ما كاينش. الله سبحانه وتعالى عز وجل هو قادر على كل شيء. الحمد لله الذي لا إله إلا الله، حبيبنا محمد رسول الله. غادي نقول لكم بعد شوية الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين. احنا مسلمين، الإسلام دين الحق، دين تسامح. الرسول عليه الصلاة والسلام وصى على الجار. احنا جورة، احنا خاوة، الخاوة خاوة حدا الدنيا. اللي كيعتني بخوه هنيئا له، اللي كيعتني بأمه هنيئا له. ملي كتعتني بأمك أنا نبوس لك راسك. الله يطول نعمك سيدي. الله يطول نعمك. اللي كيعتني بأمه نبوس ليه على راسه. الله يطول في عمرك سيدي. أمي يا أغلى من روحي ومن دمي، أمي يا أغلى من روحي ومن دمي، أمي وأبي وأختي وأخي. الله سبحانه وتعالى عز وجل هو القادر على كل شيء بإذن الله. اللي عنده شي خو يعتني به، الخاوة حتى الدنيا. ما تبقاش تولد عليك أمك، ما تبقاش تولد عليك أمك لا أختك ولا أخوك. عندكم الخاوة حتى الدنيا. أعطيكم مثال، إلا ماتت أمك وكنتي مسخوط كتبقى تردد حياتك كلها، كتولي تفقس، كتولي تغدد. راه بحالو بحال الخاوة. أخوك إلا كنتي مخاصم معاه ومات كتبقى تردد، كتقول تو كنت صحاب، كنت تصالحت مع خويا، كنت ديك سميتو، كتبقى حياتك بحالو بحال السخط. راه بحالو بحال السخط. أخوك اعتنوا بالخاوة، اعتنوا بالخاوة، الخاوة حد الدنيا. لا إله إلا الله، حبيبنا محمد رسول الله. احنا خاوة كي كنقولوا للجزائريين، احنا خاوة خاوة. خلي على كلام الناس في الفيديوهات وكلام اللي كيتكلموا هادوك خليهم. إلا كنتم ما بينكم وبين الله سبحانه وتعالى وكتعرفوا الإسلام وحنا مسلمين، الخاوة احنا جيران. الرسول عليه الصلاة والسلام وصى على الجار، احنا جيران. خلوا على كلام الناس، راه كاينين الناس، راه اي بلاصة، اي ميضع، اي بلاصة في فرنسا، طاليان، بلجيكا، في العالم، راه كاين الخايب وكاين الزين. ما تحكموش، ما تخسروش اي واحد كما كان النوع ديالو. كيكون واحد خايب ولا جوج خايبين من وراء 1000 واحد. راه الله سبحانه وتعالى عز وجل وصى على الوالدين، كنقولها ديما، اللي كيعتني بوالديه هنيئا له. كنديرو تاج فوق راسي. هذه 5 سنوات انا كنقول الجزائريين ولا الليبيين ولا التوانسة ولا اي مغربي في اي بلاد كيكون معزز مكرم. احنا مغاربة كنتضامنوا بعضياتنا، والله العظيم فينا ديك القرحه ديال التضامن، كنحبوا بعضياتنا. حنا كنحبوا اي واحد كما كان النوع ديالو، ما يهمكمش كلام الناس، لا جزائريين لا تونسيين لا اي واحد عربي، اي واحد. احنا ابونا وامنا حواء وادم، احنا بشر على وجه الارض. احسن امه اخرجت للناس هي امه محمد صلى الله عليه وسلم. احسن امه اخرجت للناس هي امه محمد صلى الله عليه وسلم. ما سناش النبي امنا به، اشهد لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. اعز مخلوقات هو الرسول، وبني عمه انتقدوه عيروه ضربوه وما خلوه ما داروا اهل قريش. الله سبحانه قال لا يعلمون. الله سبحانه وتعالى قال لا يعلمون. الرسول متسامح كريم، اعز مخلوقات. احنا بشر على وجه الارض، اعطانا الله العقل، العقل نور، عقل وفهم وتمييز الكلام. لسنا حيوان، احنا بشر على وجه الارض. اقسم بالله العلي العظيم انا اعطيكم واحد الفكرة، ولا حليتوها ليا غادي تدوخوا وما تبقاوش عاقلين، الراس ديالكم غادي يدوخ. هذه كلمة من عند مع سيد خاله. كل ما كانتش الدنيا وشنا هي الدنيا وشكون كان غادي يكون في الدنيا سوى الله سبحانه وتعالى عز وجل. فكروا، كل ما كانش كواكب وما كانش الحيوانات البشر والسماء وكل شيء، اش غادي يكون سوى الله؟ شوف، كل ما كانش الكون والبحر والسماء والارض والنجوم، شكون غادي يكون في الدنيا؟ فكروا، غتحماق. هو الله سبحانه وتعالى عز وجل. كن فيكون، الله هو الموجود. فكروا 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 بان الدنيا راه ما ساويه والو، فكروا بالحياة راه ما ساويه والو، فكروا في الدنيا، الدنيا غروره، المال وسيلة، الاخرة حساب. لا اله الا الله حبيبنا محمد رسول الله. انا كلام الناس ما نديش عليه، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها ما بينه وبين الله سبحانه وتعالى عز وجل. الله خليها. الحمد لله الذي لا اله الا الله حبيبنا محمد رسول الله. كنطلبوا واحد الطلب، هزوا يديكم السماء، نطلبوا امه محمد جميع البشر على وجه الارض، الكون كله. احنا مسلمين كنبغوا الخير كل شيء، كنبغوا الخير لكل شيء، يا اليهود يا النصراني يا الرسول عليه الصلاة والسلام كان جيرانه اليهود وكان كيتعامل معاهم. احنا بغينا الخير كل شيء. ابونا حواء، امنا ادم، حواء وادم، احنا بشر نطلبوا الشفاء الكل ان شاء الله، ونطلبوا الشفاء امه محمد، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى عز وجل الله يرحم هاد الموتى ديال الزلزال، الله يرحمهم، جدد عليهم الرحامه يا ربي ترحمهم، يا ربي ترحمهم. واللي كانوا باقين في حاله مارسين وما سميتو ليه، اللي باقيين في الانعاش وسميتو، يا ربي تشافيهم، يا ربي تعافيهم، يا ربي تشافي الكل. واحد الدعوة لمن هزوا يديكم السماء، وراه عزيز علينا وكنموتوا عليه وكنغيروا عليه، وطننا الحبيب مغربنا، وطننا الحبيب، الله الوطن الملك، وطننا الحبيب. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى عز وجل في هذا النهار ديال اليوم وقدام هاد الناس بفرحتهم تكمل الفرحة. ملكنا محمد السادس الله يشافيه، الله يعافيه، الله ينصره، الله يرحم محمد الخامس، الله يرحم الحسن الثاني، الله يرحم جميع المسلمين كاف الجميع. نطلب الله سبحانه وتعالى عز وجل الله يرحم الكل. واحد الدعوة، واحد الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. صلوا على النبي. هاد المرة 5 سنوات أو غادي يعطيني الشهادة، 5 سنوات ما ناضتش، وإن شاء الله دابا بإذن الله بذاك الخالق الله هو الشافي إن شاء الله غتنوض دابا بحال ما فيها حتى شي حاجة بإذن الله. اللهم صل على حبيبنا محمد. اللهم أنت الشافي أنت العافي. يا رب العالمين. الله هو الشافي، الله هو العافي، الله هو كل شيء. يا الله. اللهم انت الشافي. 5 سنوات عاودها، 5 سنوات عاودها، صح ولا لا؟ 5 سنين ما وقفت الوالدة، 5 سنين ما وقفت. بسم الله، اريدك انا الوقفة لك دابا. بسم الله بلاتي. الله، الله هو الشافي، الله هو العافي. بسم الله. الله، صلوا على النبي. زين 5 سنوات، 5 سنوات، هيا 5 سنوات، هيا 5 سنوات، 5 سنين. صلوا على النبي. وقفي دابا، وقفي، ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش. هانت اوقفي الوالدة، انا خوف راه ما تخافيش الوالدة، ما تخافيش. زيد حداه. ها الكرسي ديالها فينا. 5 سنوات ما ناضتش. هنيئا لك. الحمد لله، الله يسخيرك. هنيئا لك. الله يسخيرك، الله يطول عمرك. هنيئا لك. جلسها، جلسها العيات. راه 5 سنين ما ناضتش. نعم؟ 5 سنين عمرني ما وقفت وليدي. لا اله الا الله. 5 سنين ما وقفتيش. ما وقفتش وليدي. لا اله الا الله، حبيبنا محمد رسول الله. هنيئا لك، انا فرحان اكثر منك اميمتي. خليك وخليك صحتك وليداتك وليدي بابا تراجي. انا راني فرحت اكثر منك. ملي غتمشي للدار سيرها بشوية بشوية ان شاء الله باذن الله. والله يشافي الكل، الله يعافي الكل يا رب العالمين. هنيئا لك. هذا الفيديو يدوز ولا ما يدوز؟ يدوز، يدوز بابا. هنيئا لك، هنيئا لك. سي دخانه عبد السلام من مدينة اسفي، بطل فريد الخوارق والشعبي والتواضع، فمن تواضع لله فرفعه. نطلب الله سبحانه وتعالى عز وجل الله يشافي الكل، الله يعافي الكل.